وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة وبين احسن الاحوال. قبل ما نبدا الفيديو تاعي تاع اليوم، نحب نقول لواحد الكتكوت الصغير قال لماما نحب سالي ونحبها، ما تقدريش تصوري شحال نحبها، وقالها تانيك لازم قبل ما نروح نقرا لازم ديريها لي الصباح نسمعها. قالها تعجبني كي تقول لي صباح الخير. نقولوا صباح الخير عليك النوسه تاعي، صباح الخير انس، صباحك ان شاء الله يكون مربوح وتكون بداية تاعك، بداية نهار تاعك مربوح، وان شاء الله ربي يوفقك في الدروس تاعك وربي ينجحك ونشوفك في اعلى المراتب يا رب. وماشي غير ليك، كامل اللي راهم مشتركين معنا وعندهم الاولاد ولا البنات ان شاء الله ربي ينجحهم ويكونوا اعلى المراتب يا رب ونشوفوا عليهم الخير. هاد الانس الصغير راهو قد وليدي في عمره 8 سنين، يقرا deuxième année. قالها ماما نحب طاطا هذه، نحبها بزاف. إبا نقول لك صباح الخير وقبولاتي الحارة ليك انس و bisous ليك. واش حتى نقول لكم، نحب تانيك نرحب بالمشتركات اللي دخلوا جدد معايا، نحب نرحب بكم ونقول لكم اهلا وسهلا في العالم سالي للابداع والديكور. كيما درتوا فيا الثقة ودخلتوا القناة تاعي واشتركتوا فيها، وانا هاد الثقة تاعكم مش حنبخلها عليا، مش حنبخل عليكم حتى حاجة. واش يكون جديد مع سالي رايحة نحطه لكم. واش حنديروا اليوم؟ اليوم عفوا واش حنديروا؟ البقايا تاع ال caniche باش تستغليهم وتدخلي بهم المال، ما يروحولكش هكاك ترميهم، parce que انا نشوفوا des morceaux هكا تاع 10 سنتيم 15 سنتيم هكذاك غير صغار. إبا انا جبت لكم فكرة هايلة وفيها الربح هايل وتاني بزاف classe. إبا تبعوني ومش حتندموا. واش حنحتاجو؟ هاملك بقايا تاع ال caniche تاع القماش. فصلت واحد على القلب او هنايا فيه واحد 10 سنتيم، وفصلت واحد مدور. المدور فيه diamètre او القرص تاعو 15 سنتيم، تبعوني 15 سنتيم، وهذا فيه واحد 10 سنتيم. واش حنحتاجو؟ حنحتاجو هاد les rondelles، هاهم هادو شيتهم يتباعوا 500 الوحدة، يتباعوا عند اللي يبيعوا لوازم الخياطة. وحنحتاج les boules magiques، شريت ال blanc وال rose وال rouge. هادو ما شريت بالمغرف. هايك شريت 3000 هنايا 6000. شوفوا شحال عطاني، 3000 من ال blanc، 3000 من ال rose، 3000 من الغوج. وشريت هاد ال soutège هاو شوية خشين cordon، هاهوك شريت في ال grenat وفي ال rose. هذا راهو يدير 1000 فرنك le mètre. هاهيك. وحنحتاجو ال pistolet تاعنا bien sûr، راني درتو يسخن، ونحتاجو البرا والخيط هاهيك، وتانيك la ouate لي باش نحشيني ما جبتهاش. Bon واش حنديرو؟ الحاجة الاولى تبعوني مليح البنات. نروح نجيب باش نحرق ال cordon تاعنا ونعاود نولي. شوفوا معايا خياتي، انا قطعت morceau فيه 15 سنتيم، راح نطويو هنا شوية هكذا على زوج. شوفوا معايا، ونجيبو هاد ال cerceau تاعنا تاع ال porte-clés، parce que رايحين نديرو حرقتني ولا غير حرقتني الصهد تاعها حرقني. Parce que حنديرو porte-clés. Porte-clés ديريه في sac à dos تاعك ولا في المقلامه ولا في ال sac تاعك ولا في ال sac تاع وليدك، تاع بنتك، الدراري اللي يقراو. شوفي واش حنديرو، طويتو على زوج ونجيبو هاد ال rondelle ندخلوها هكذا. شوفوا معايا، ها هيك حطها من الفوق هكذا ورايحين هكذا. شوفوا معايا هكذا ورايحين ندخلوا هاد الزوج، عفوا شوفوا معايا هكذا بهاد الطريقة. ها هي كيفاش دخلنا ونزيرو ها هكذا. نسقموها مليح. هكذا بهاد الطريقة. من بعد واش حنديرو؟ نعقدوها عادي، عقده عادية هكذا. من بعد نقصولها غير شوية ونحرقوها ها بهذه الطريقة، هكذا بهذه الطريقة. ونزيدو نحرقو منا باش نبوانتيو ال cordon تاعنا هكذا، باش نبوانتيوه باش la pierre تدخلنا facilement. شوفي معايا، حندير وحده بيضة وحده rose. هذه راني نخدم فيها دوك لهاد القماش ال rose، والاخرى نخدمها بالغوج. نديرو وحده بيضة وحده rose، درنا 4. هذه كانت شحال من مشتركة طلبت منا باش ندير لهم مشاريع بلا ماشينه، بخياطه باليد. ونجيبوا ال pistolet نحكموا شوية هنا من الفوق، نقولها يبا هاليك راني درت لكم الطلب تاعكم، خدموا برك ويمشي ولا غير يمشيو علامة. انا نخدمهم ونعطيهم للزوج تاعي، الزواج حي عليا تقولي عندي شحال من راجل نعطيهم للزوج تاعي، ربي يخليه لي، ربي يحفظه، تاج يخليه تاج فوق راسي. نعطيهم لي بيهم لي في الحانوت. شوفي ها هكذا. Bon هذه كملنا بها، نحطوها بجيه. انا normalement ندير خط ابيض، بصح على جالكم اللي درت الخيط اسود باش تشوفوا معايا كيفاش راني نخدم. دوك نركبو ونولي معاكم. شوفي معايا، هاي ليك جبتها وركبت الخيط تاعنا. شوفي واش حديري، حنطوو هكا واحد 0.5 ونخيطو normal باتي برك عادي. ها نطويو ونخيطو، ها نطويو ونخيطو حتى نكملوها كامل. شوفي معنا كي خيطناها، رايحين نقلبوها هكذا، جات كي الشابو. ها ما عقدتش لهنا، هنا ما درتش العقدة. حنجيبو la ouate تاعنا هذيك اللي عمرت بها، المخايد. ها نبرتشتها مليح هكا ونديروها لداخل هكذا بهذه الطريقة. هكذا بهذه الطريقة نشوفوها ولا كافيه. راهي كافيه. شوفي ومن بعد تيك تغلقي الدائرة تاعك هذيك، نديروا لها عقده الاولى هكذا. وقبل ما نغلقوها نجيبوا الاخر تاعنا نربطوه نعقدوه، نديروا له شحال من عقده، 2 ولا 3، باش كي تجبدي هكا ماهيش حيطير لك، حيقعد لاصق لداخل. ومن بعد واش نديرو، ندخلو البرا. شوفوا دخلت البرا فيه، وكي نخيطو، كي انا نخيطو نغلقوا الثقب تاعنا هذايا، نخيطو و en même temps تاني كنشدو هذاك ال cordon باش يتحكم لنا بشحال من غرزه. فهمتوني ياك البنات؟ والله غير كل حاجة سهلة يا اختيتو، ما كاش حاجة واعرة. حاجة واعرة حطي برك راسك وعندك الارادة وتقدري تخدمي كيما وحده في les commentaires، باش تقولوا راني نقرا كاع les commentaires وكاع نذكركم ان شاء الله باذن الله وحده وحده. كيما وحده قالت حابة نشري الماشينه بصح راني خايفة، نقولها علاه تخافي؟ ما تخافيش، اشري الزدمي direct. مادام هكا راكي حابة، قلتي راني حابة نشري ماشينه، ما تخسريش، تنجحي فيها. اشري ماشينه اختي والزدمي وراني هنا، وين حصلتي سالي تسلكك، وين غرقتي سالي تخرجك من الغرقه. اشريو برك وخدموا، هذا ما كان. شوفوا كيف راني ندير، راني نخدم en même temps نهضر. عينكم ودنيكم تسمع وعينكم تشوف. ها شوفي معايا، يعني حاجة سهلة. راني نحكم هذاك ال cordon ونحكم شوية من ال caniche وشوية من la ouate ونخيط هكذا، تضمني باللي ماشي حتخرج وماشي حتطير. ها خلاص كملناها. دوك نعقدوا الخيط تاعنا عادي، ما كاش اللي ما تعرفش تعقد كاش اللي ما تعرفش تعقد الخيط. ها ديرها هكا باش تحكم la forme تاع الدور. ثقليها شوية. ها هيك حاجة chic و classe. شوفي معايا، ها هيك خرجت هايلة. دوك نكمل القلب هذا. التركب تاع ال cordon كيما ركبت ال rose le même. Donc واش راح نديرو؟ راح نخليو هنا فتحه باش نقلبوها ونعمروها ونخيطو تانيك باليد. دوك انا نخيط منا كي نوصل لهنا في الوسط تاع القلب نولي معاكم. شوفوا انا خيطت كي لحقت للوسط واش راح نديرو؟ كنت خدمت هذه تانيك في الغوج وعقدتها لهنا، راكي رايحة تحطيها هنا في الوسط من الداخل وتغلقي عليها وتحكميها مليح بالبرا والخيط هكذا. تحكميها هنا لداخل، ما تكمشيش باش ما تتكمشلكش. حتحكميها مليح بالبرا والخيط هكذا باش تتنحكم مع القماش، باش كي نقلبوا القماش تاعنا ماشي حطير، حتبقى لنا مشدودة. ها درت لها عقده هكذا راهي fixée. ونحب نقول لك تانيك تقدري تخيطيهم بالماشينه، ماشي ما تقدريش، تقدري تخيطي بالماشينه، تقدري تخيطيهم بيدك. دوك انا نكمل ندور عليها كامل ومن بعد تيك نولي معاكم. هاي ليك لينا بعد ما خيطناها وقلبناها. دوك واش راح نديرو؟ راح نعمروها هايك الثقب اللي خليناه، راح نعمروها مليح ب la ouate تاعنا باش تبان، ونغلقوها، نغلقوا لها الفتحة تاعها. Donc انا نعمرها ونغلقها وتشوفوهم معانا في الشكل تاعهم نهائي هكذا. تروحي قبل الدور تاع القلب هذاك تعمريه مليح باه يجينا واقف. نزيدوها شوية. كما قلت لكم خياتي نحن نكمل نعمرها ونغلقها كاع ونعاود نولي معاكم. هاوليك لينا الشكل تاعهم النهائي كيف خرجوا. هاي ليك ال rose هذيك كيفاش خرجت، شوفوا درتها في ال portefeuille تاعي، شوفوا كيف خرجت يعني classe وشابه. شوفوا وال grenat درتها في ال sac تاعي ال grenat، شوفوا كيف خرجت القلب تاع خرج شباب. تنساوش تسقلوه شوية باش الريش هذاك يتفتح. شوفوا معنا خرج يعني vraiment هايل. ها هوك. وكنت خدمت تانيك وحده في ها هيك في ال rose clair، في ال bois de rose، خدمت في ال rose clair وال bois de rose. ها les couleurs اللي يكونوا عندك ديريهم كامل وحطيهم تباعو. كاين وحده تانيك سقساتني على القماش تاع ال caniche، ماشي غير وحده، على كل حال سقساتني شحال من وحده، قالوا لي est-ce que كي نغسلوه يخسر ولا ما يخسرش. نحب نقول لك اختي هو ما يخسرش، بصح ماشي راح يشد لك مده طويلة طويلة طويلة. كيما les tapis تاوعي، نعطيك exemple غير صغير، كيما les tapis تاوعي تاع الدوش اللي خدمتهم انا، عندي عامين من اللي خدمتهم مازالهم على حالهم، سما دوك ولا حيزيدوا يشدوا لي كاش عام، ما كاش حاجة لا حتشد لك حياتك complet. باش نقول باش ناخذوها يعني ناخذوها كعباره يعني باللي الحاجة ماشي حتشد لنا اكثر من وقتها. اي حاجة بغيتي تشريها غالية ولا تشريها رخيصه. كيما دوك هاد ال fourrure لو عندي هذا يجي وقت يخسر كي parce que ماهوش l'original، حيخسر يخسر يتكور بصح ال caniche كيما قلت لك اختي، انا عندي عامين من اللي شري، عامين من اللي خدمت les tapis تاوعي ونعفس عليهم وداخلين خارجين عليهم ونغسلهم في ال machine à laver، ماشي même pas بيدي، ندير les tapis كامل على جيه نغسلهم في ال machine à laver ونحيهم، قسما بالله غير تقولي دوك خدمتيهم. كيما قلت لك باش محسوب يخسر لك تمتم، لا لا ما يخسرلكش تمتم، راح يشدك، راح يشد لك مده اطول. هذا واش حبيت نقول لكم. دوك نولوا les pompons تاعنا، شوفوهم معنا كيف خرجوا، يعني خرجوا magnifiques وخرجوا بزاف شابين. شوفوا في ال portefeuille كيفاش خرجت، واتات ال portefeuille ها، واتات ثانيك هذه ال sac هايك. نحب نقول لكم وصلنا نهاية la vidéo هذه. كيما قبل ما couper، كيما للبيع انا قلت لك حنحطهم من الحانوت عند الزوج تاعي يبيعهم لي. انتي تشوفي كاش cosmétique ولا تشوفي كاش حانوت يبيع هكا عفايس سيكان وكاع، تخدمي هكا حبيبات تديهم معاك ت proposer هم عليه، تقولي له خويا انا نخدم هادوما، est-ce que نحطهم لك تبيعهم لي عندك، يعني يشدهم عليك ويبيعهم لك. يعني مشروع مصغر وفيه الربح كبير، تبعيني مليح، قلت لك مشروع مصغر وفيه ربح كبير، راح تنجحي في المشروع هذا. وما نطولش عليك، ونحب نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وان شاء الله تكونوا ديما متالقين وتكونوا ديما في الحسن الاتقان تاعكم. ولا كان عجبك الفيديو هذا ما تبخليش عليا بال like و les commentaires تاعك، وت partager القناة مع ناسك وحبابك باش تعم الفائدة للجميع. وان شاء الله ربي يوفقك حنونتي. واللي كانت اول مشتركة نقولها مرحبا بك واشتركي في القناه، ما كاش حتندمي parce que راهو كاين غير جديد مع سالي. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والجمعة مباركة لكم حبيباتي كامل، والى اللقاء مع فيديوهات اخرى.